نقلبوا ماشي هي A moins 1 B moins 1. هاد القاعدة ما عقلتش أنا فين كنا شفنا أن ضروري خصهم يتقلبوا. ما عرفتش الصراحة والله ما عرفت. شفنا في الجبر 1 دابا حقاش الدروس ديال الجبر 1 كانوا عندنا العام الفايت في الباك. داكشي باش يعني شفتها في الباك أنا عقلت عليها في الباك وما عقلتش عليها على الجبر 1. المهم صافي دونك اللي كان A و B appartenant à l'ensemble des matrices inversibles صافي عاد يمكن نقولوا A و B inversible ولا l'inverse ديالهم هي هادي. Donc soit appartenant à عاوتاني داك l'ensemble des matrices inversibles et soit B et C appartenant à des matrices normales, l'ensemble des matrices d'ordre NP de coefficient à coefficient donc A. Alors A fois B égale à A fois C implique que B fois B égale à C. هانتوما وقتاش نقدروا نقولوا B égale à C حقاش قبيله ما كانش ممكن نقدروا ان B égale à C الا كانت A inversible واخا حقاش الا كانت A inversible نضربوا هنا فوا A moins 1 ونضربوا هنا فوا A moins 1 يعني بحال نضربوا هنا يعني لا ضربنا في اليمين راه خصنا نضربوا في اليمين لا ضربنا في اليسار خصنا نضربوا في اليسار دونك ضربنا هنا في A moins 1 وهنا في A moins 1 شنو تعطينا A moins 1 في A شنو هي إي ياك إي في B هي B وهنا عاوتاني A moins 1 في A هي إي أن هي داك إي عاوتاني وإي في C هي C شنو عطاتنا أن B إيكال C صافي soit A appartenant à l'ensemble des matrices inversibles et soit B ou C appartenant à المهم واحد l'ensemble normal B fois A égale à C fois A implique que B égale à C شتي هنا راه غنبدلو البلاصة ديال A عليها بالديمونستراسيون راه باش غير قلت لكم أنا زدنا في اليمين خصنا نزيدو في اليمين ولا زدنا في اليسار حتى هنا نزيدو هنا في اليسار A moins 1 وهنا A moins 1 وغادي تخرج لنا هاد النتيجة دونك إلا كانت انفيرسيبل إلا كانت A appartenant à l'ensemble des matrices inversibles يمكن نطبقوا لي ريغل ديال الضرب العاديين اللي كنعرفوهم ولكن إلا ما كانتش appartient à l'ensemble des inversibles هذيك عاوتاني شغل آخر. هذا exercice ce sont des exercices soit A عطينا la matrice calculer 2A moins A au carré ساهله غنضربوا جوج في الأ غتخرج لينا واحد القيمة جوج غنضربوها في هادشي كامل ناقص جوج ناقص 4 0 4 6 0 0 0 جوج وغنضربوا وغنحسبوا A au carré هي A في A غنديروا الناقص مع بعضياتهم خصنا نديرو A moins 1 شنو كنظن انا ما عقلتش الصراحه على الخدمه اللي كنا كنخدموا لي ماتريس في الباك ولكن من هاد الاكسبرسيون هذه من هاد الاكسبرسيون هذه يمكن ما نعرف هاد الاكسبرسيون هذه لا ضربناها في كنعاودها لا ضربناها في تقدر تعطينا الاي ان تقدر تعطينا 1 0 0 0 1 0 0 0 1 يعني تقدر تعطينا لا ماتريس ايدونتيتي دونك المهم كنظن ان هاد اي لا بويسونس اي موان يعني هاد لانفيرس غادي يكون هو 2 موان اي او كاري ولا يقدر هي اللي تعطينا اي ونعملو بأ وتولي لنا مضروبه في واحد هذا اي تكون هي هذاك الاكسبرسيون ويكون هو لانفيرس داكشي غير هو الا عاوتاني خاصها تكون كوميتاتيف صافي هي هذيك نعملوها هنا برا يعني نعملوها في مهاجي انا من كثرت ما بقيت نتخلع مع هاد ليسرو اليمين وليت الاستاذه في السبوره في الباك بعدا كنت كنوض نخدم شي حاجه في السبوره وكنت عملت ليها شي حاجه في اليسار والله يجعلنا نكونوا كنخدموا غير الجبر عادي كنصدق معملها كنخلي داك في اليسار كنقول له استاذه راه داك النهار تقول في لي ماتريس استاذه يعني داكشي الاخر كنخليه في بلاصتو فهمتوا من الاحسن كلشي بقاو تخليوه في بلاصتو باش ما تقولبوش دونك دابا راه نتوما كتشوفوها لاصقه على اليسار يعني عملوها في اليسار ديروا جوج موان ا لو تو فاكتور ديال ا ديروها في اليسار من الاحسن alors soit A appartenant à Mn une matrice nilpotente des listes P montre que In moins A est inversible donc
ان موان ا انفيرسيبل، يعني خصنا نلقاو واحد لا ماتريس اللي كنضربوها في ان موان ا، ولكن ما يمكنش. المهم ما عرفتش الصراحة ديمونستراسيون ديال هادي، خصنا نضربوها في ان موان ا وخصها تعطينا ان عاوتاني. ما عرفتش الصراحة ماتريس نيبوتونت. نيلبوتونت هما عاطينا نيلبوتونت، يعني إلا درنا أ d'indice B، إلا درنا أ على puissance B غتكون كتعطينا كتساوي 0 n. دونك شنو غادي نديرو، مع على حساب ما كنظن غنديرو هادشي على puissance B وغنستعنوا بداك بما أنها نيلبوتونت. لا ميمكنش نستعنوا بداك اللعيبة، خاصها تكون A fois B égale B fois A. خاصها تكون كوميت. معرفتش الصراحة هاد القضية، لكن المهم غادي نخدمو بهاد نيلبوتونت، يعني A على puissance B égale 0. وي ما خدمتوش. Donc soit A appartenant à l'ensemble des matrices, on appelle matrice transposée de A et on note A T. La matrice d'ordre هذا d'ordre P و N نفس يعني l'ordre ديال لا l'ordre ديال A ولكن مقلوب. دابا إلا كانت A عندها جوج ديال لي كولون و 3 ديال لي لين، هذه غتكون عندها 3 ديال لي كولون و جوج ديال لي لين. Sur K obtenu à partir de A en échangeant les lignes et les colonnes. شتي هي هادي. دونك à la puissance هداك AT يعني أولا matrice transposée. راه حنا كنا درناها حتى في الماتلاب. في الماتلاب كنا كنديرو transposé باش كانت une matrice verticale وكترجع، المهم كنقلبوا ليها لي كولون مع لي لين. دابا ها هي هذا غادي يولي لين وهذا غادي يولي لين الثاني وهذا غادي يولي لين الثالث. هي هادي دونك 2 3 1 غتولي لين وهي غادا. وب عاوتاني نفس الشيء، ها هو اللين هادي غادي تولي. دابا هنا شحال كاين من كولون، كاينين جوج ديال لي كولون 3 ديال لي لين. شنو غادي يولي؟ غادي يوليو لنا 3 ديال لي كولون وجوج ديال لي لين. هاد اللعيبه هادي كنقلبوها هكا وهاد اللعيبه هادي كنقلبوها هكا، اولا كنرمزو لها بحال هكا. هادشي راه حنا درناه في الماتلاب. هادي سي اون ماتريس عندها اون لين و 3 كولون، غادي تولي لنا اون ماتريس عندها 3 لين و اون كولون. دونك هذه هي التيوريم ديال ترانسبوزي A plus B ترانسبوزي هي A ترانسبوزي plus B ترانسبوزي. ألفا فوا A لو تو ترانسبوزي كتخرج الألفا كتبقى ترانسبوزي ديال A، وترانسبوزي ديال ترانسبوزي هي A. حقاش شنو دابا هذه ترانسبوزي خرجت لينا هذه، ومني كنزيدو ليها ترانسبوزي أخرى راه غادي ترجع نورمال كترجع عادية. و A B ترانسبوزي ها عاوتاني هنا كتقلب، هادي كتقلب بحال داك l'inverse ديال A fois B. إلا كانت A و B appartenant à l'ensemble des matrices inverses، donc A fois B حتى هي inverse و A fois B le tout moins 1 هي B moins 1 fois A moins 1. Donc c'est de même pour transposer. A fois B le tout transposé égale à transposé ديال B fois transposé ديال A. Si A est inversible, alors A transposé l'est aussi. Et on a يعني l'inverse ديال A moins 1 ديال الترانسبوزي ديال A هو l'inverse ديال A اون ترانسبوزي. يعني إلا لقينا l'inverse ديال A، دونك l'inverse ديال الترانسبوزي ديالو هي داكشي اللي لقينا غادي نقلبوا ليه لي كولون وداكشي ديالو، لي كولون مع لي لين ولا لين مع لي كولون. وهذا ان exercice sur une matrice dite symétrique respectivement antisymétrique si transposé égale à la même matrice. دابا كنقولوا symétrique إلا كانت transposé ديال داك لا ماتريس égale à la matrice Nice، و respectivement إلا كانت antisymétrique عاوتاني إلا كانت transposé ديال لا ماتريس égale à moins la matrice. On note Sn respectivement à n هذا symétrie وهذا l'antisymétrie. L'ensemble des matrices symétriques est respectivement antisymétrique. Montre que Sn et An sont des sous-espaces vectoriels de Mn. Montre que هادو صراحة des exercices كيبقاو ما عرفتش واش كاينين في التدريب ولا ما كاينينش، ولكن
دابا نخدموهم.